ماما، هو حقيقي بابا هيروح السجن؟ ردي على كريم يا شيماء. هيروح السجن عشان يلعب براحته. ايه ده يا كريم؟ ايه اللي مخليك واقف كده وبتتدخل في كلام الكبار؟ يلا على اوضتك يا حبيبي. طب انت بتلمي هدومك ورايحه على فين؟ دي هدومك انت يا حبيبي، لميتها لك عشان يمكن تنفعك في ابو زعبل. فيك الخير والله يا شيماء، بس معلومه ليكي برضه، في ابو زعبل هم بيسلمونا هدوم، ما بناخدش هدومنا معانا. انت جنسك ايه؟ انت عايز تنقدني؟ اهدي بقى يا شيماء وسيب اللي في ايدك ده. اهدي واسمعيني. احنا ايه اللي جرالنا يا شيماء؟ ليه بعدنا عن بعض كده؟ فاكرة زمان أيام الخطوبة؟ أيام ما كنا بنحب بعض بجد؟ فاكرة ساعتها أنت قلتيلي إيه؟ قلتيلي يا موزو أنا مش حسيبك. مش حسيبك يا موزو، مش حسيبك، أقسم بالله ما حسيبك. بتبصبص على البنات وأنا معاك ليه؟ مبصتش يا شيماء، يا شيماء أنا عيني ما بتشوفش غيرك، حتى لو شفت واحدة كده مش هبصلها، مش هبصلها. ايه وحي مش سامعاني يقول لو شاف واحده كده مش هيبص لها؟ ما توقع يا عم، انت رخمه وحشريه قوي. ما تخرقش يا اسطى، ما احلى سنين عمري عشتها معاكي بجد يا موزو. شيماء انت المفروض تبقي فخوره بيا دلوقتي. انت مش كنت طول عمرك بتقولي عليا ان انا معدوم المسؤوليه وما يعتمدش عليا وفاشل وتافه؟ طبعا نسيت اقولها. دلوقتي يا شيماء انا معايا فلوس، انا بلعب وبكسب واقدر اجيب لكم اللي انتوا عايزينه، ورغم كده لو مش عايزين العب انا مش هلعب. انا مش هلعب وخلي وسيم يكسب وانا اتسجن وانت تترملي وكريم يتيتب واصحابه في المدرسه يعيروه. كل ده هيحصل لو ما لعبتش؟ لسه، ونطرد من العماره والجيران تفضحنا وامك تتشل. خلاص خلاص خلاص، مش عايزه اسمع حاجه. انا حبيت اقول لك بس عشان تعرفي انت هتودينا على فين. انا همشي، هروح اسلم نفسي للبوليس بدل ما يجي ياخدني من هنا من وسطيكم. الوداع يا شيماء، وما تنسيش تقولي للوسيم مبروك. مبروك قوي. انا همشي. موزو موزو استنى، ما تمشيش خلاص. موافقه انك تكمل في اللعبه عشان خاطر يعني نفضل مع بعض وانقذ عائلتنا، بس بشرط. ايه؟ رجلي على رجلك. طبعا اتفضلي. لا يا خفيف، رجلي على رجلك في اللعبه لحد اخرها، وهدخل معاك في كل التحديات انت وصاحبك ده اللي ما بطقوش اللي اسمه سعدون، بس بشرط تاني، الفلوس هبقى انا المسؤوله عنها، هتتشال معايا وانا اللي هقسمها. ماشي، موافق يا شيماء، المهم نكمل لعبه للاخر. في ظهري يا شيماء؟ فوق دماغك يا روح شيماء.